بلغة الإنجيل إنه ممكن أشخاص كتير يضطهدوكم. هيدي اللحظة هي لنصلي لهم، لنقول لهم إنه بالشخصي مش نحن رح منسامحكم، نحن مسامحينكم. هيدي ثقافتنا، هيدا إنجيلنا، وهيك بيعلمنا.